السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا معايا النهاردة شوية افكار كده يمكن تساعدكم في المطبخ، وتحل لكم ازمة، يعني ازمة بسيطة كده. ده وش جراب موبايل، لقيته موجود عندي مرمي كده، فقلت استغله قطاعة عجين، او تعملي لي الكريمة، ولو بتعملي تورتايه ولا حاجة. فعملت يا دوبك خط كده ليها من جنب واحد، الجنب التاني هنسيبه زي ما هو، خط من جنب واحد، وعملت له زي سبعات تمانيات، وهتمشي عليها كده السبعات التمانيات ديت بالمقص بتاعك. هي بسهولة على فكرة، مش هتضايقك ولا حاجة. هتفت كده اهو. هي هتفصل معاكي اهي، اهي زي ما انتم شايفين كده في الكاميرا اهي. وهي كده احنا بعد ما قطعناها، بص سهلة جدا اهي، زي ما انت شايفة كده. كده خلصناها، شايفين عاملة ازاي؟ وكده استغليتي حاجة تقطعي بيها وموجودة عندك في البيت، انت كنت هترميها. تمام، دي الفكرة الاولى. الفكرة التانية بقى، انا عندي علبة هنا، علبة بتاعت ايس كريم، ما ترميهاش. هتحطي فيها، هتقطعي فيها حتة فوم صغيرة، وتجيبي الكبريت بتاعك اللي هو بيقع بقى ويتبل ويبهدل الدنيا. لا بص حضرتك، هتاخديه، هتاخدي بس اللي هو اللي هي عين الكبريت اللي انت هتولعيها، غرزيها كلها هنا، عشان لما تيجي تاخدي وايدك مبلوله ما تبليش الراس بتاعت الكبريت. تمام، هنغرزها مع بعض كده. احنا غرزناهم اهو. هنيجي هنا الشطاطه بتاعتنا، هناخدها كده. والله متاح عندك شمع اللي هو اللزق اعمليه، مش متاح تقدري تحطي عليه اللي هو السلوتيب، تمشي بالسلوتيب كده على الحته الفاضيه ديت وتلزقيه، وهتفضل متماسكه معاكي، ما تقلقيش، ما فيش فيها لا اي نار ولا اي حاجه. هنجيب هنا اهو الغطا بتاعنا، نحط الشمع كده. ومن جوه كمان هقولك من جوه ليه اهي. هنا متاح ليكي ان انت تاخدي وتولعي كده اهو، وتولعي. متاح ليكي هنا برضو لو ايدك مبلوله او دي اتبلت او خدت ندى ولا اي حاجه، تولعي من جوه برضو نفس الحكايه اهو. كده بنفس الفكره. خلاص احنا عملنا الكبريت بنفس الفكره برضو، قطعه فوم هتحطيها جوه هنا وهتعمليها في الخله او الشيش. تمام اهي، برضو تاخدي منها على طول. شيش الكبير برضو، شيش كباب، تقدري برضو تحطيها برضو نفس الفكره، وتخليها جنبك تاخدي منها، تسحبي منها حسب احتياجك. كده الشيش معانا خلاص اهو، اللي هي الخله الصغيره. لو انت الخله اصلا كلها صغيره هتغطيها، لو الخله اللي عندك كبيره هتسيبيها زي ما هي مفتوحه، تسحبي منها على حسب احتياجك وتحطيها. تمام، دي تاني فكره معانا. الفكره التالتة، لو ما عندكيش حامل مناديل، عندك دواء الماسوره اللي هي بتبقى على الالومنيوم فويل او الاستريتش، ما بترميهاش، هي متينه شويه. فهنجيب طبق فوم صغير كده، وعندي مناديل المطبخ، هنيجي من هنا هنملاها شمع، وهنلزقها. امسكيها كده ثواني كده. بقى عندنا حامل بقرة مناديل
تسحبي منها زي ما انت عايزه. تمام. ادي دي تالت فكره عندنا. دي بقى رابع فكره عندنا. علبه لبن اطفال، لو عندك علبه سمنه ماشي، برضو نفس الماسوره اللي هي بتاعت الالومنيوم فويل. انا قسمتها نصين، نص حطيته هنا للمناديل، لبكر المناديل، والنص التاني انا هستغله في ايه؟ انا عندي هنا البكره دي تقيله قوي ان انت تاخديها وتطلعي منها بكره اللي هي الاكياس القمامه، وتطلعي منها وتقطعي، دي مشكله بالنسبه لك. فانت هتاخدي هنا، هتلفي كميه صغيره هتحطيها عليها اهي، تلفيها رول. خدي مثلا نص الكميه كده اهي. عملناها، هنفك حته كده ونخليها قدامنا، نسحب منها، اسحب منها الكيس اللي انا عايزاه، واسيب الباقي موجودين عندي هنا في العلبه. ادي الفكره التالتة الرابعه. كرتونه البيض لما تجيبيها ما ترميهاش، هتستغليها. اولا هتحطيها ممكن في رف التلاجة وتحط عليها، لو عندك بيض زياده، لو انت جبتي كرتونه وما كفتش معاكي ممكن تكملي فيها في التلاجة، او تحطيها عندك بره لو انت هتستهلكي بيض وكميه كبيره خايفه لا يقع منك يتكسر ولا اي حاجه، برضو حطيها من هنا. هتقصي على حسب ده كده، 2 يعملوا لك رف تلاجة، يعملوا لك في قد رف التلاجة بالظبط. تمام. هتقصيها يا اما بمقص يا اما بسكينه مشرشره، اسهل حاجه ليكي قطعيها بيها. تمام. كده عملنا واحده اهي، هنقيسها على رف التلاجة ونشوف هي قد ايه. ادي اهو هنا كده البيض بتاعنا اهو بيتحط فيه زي ما انت عايزه. تمام. ممكن تحطي 2 فوق بعض وتخليهم جنبك هنا في المطبخ، تحطي فيها عدد البيض اللي انت عايزاه اللي هتستخدميه. ده كده امان ليكي ان هو ما تقعش حاجه وتتكسر منك. تمام. عندك اكياس بلاستيك هنا شويه كميه كتير ومضايقينك، لا اعمليها كده، سهلي على نفسك كده، كده وتعمليها زي السمبوسه، تقفليها وتحطيها في اي علبه عندك كده. ما عملناش ايه مساحه ولا اي حاجه. يا اما هتجيبيهم تفردي الاكياس كده زي كده، واحده تانية هتحطيها فيها كده، واحده تالتة هتحطيها فيها كده، وتبتدي تلفيها رول وتسحبي منها على قد ما انت عايزه. هتحطيها جوه برضو هنا كده وترفعيها وتاخدي تسحبي منها على حسب ما انت عايزه. يبقى احنا كده ايه، لمينا الاكياس كمان في علبه وريحنا نفسنا من الهرجله اللي كانت موجوده. تمام. اخر حاجه معانا ان احنا هنعمل للرول اللي هو بتاع الالومنيوم فويل والاسترتش وورق الزبده، هنعمل لهم علبه. العلبه دي هنعملها ازاي؟ ده عندي فبر اللي هو بديل الازاز. تمام. لو انت عندك كرتونه تكون تقيله شويه مش محتاجاها، ممكن تستخدمي فيها الوصفه ديت. هتقطعي 2 قد بعض اللي احنا هنعملهم اللي هو الجنبين دول، ماشي، وهنقطع هنا اللي هو الجنبين التانيين اللي قصادهم والقاعده اللي تحت. خلاص احنا قطعناهم كده، هنجيب القاعده اللي تحت اهي وهنبتدي نلزق بالشمع بتاعنا. هاتي الحته المستويه لان هو ده ما بيستوي، مش مستوي. هاتي الحته المستويه كده، وبرده بالشمع، شغلنا كله بالشمع كده. انا عملت البوكس اهو بص عامل ازاي، خلص اهو
في هنا الورق اللي هو اللزق اللي بيبقى موجود في الفبر نفسه، بتشيليه. خلاص كده معانا البوكس كله، شايفين عامل ازاي ومتين، احنا لازقينه كويس. جبت هنا الاسترتش بتاعنا اهو حطيناه، وعندي هنا ورق الزبده. حطي بقى كل اللي انت عايزه تحطيه، انا عايزه تعلي اكتر من كده علي، عايزه تخليه حاجه بسيطه زي ما انت عايزه. الفويل والورق الزبده بيفكوا على طول. ماشي. عندنا فكره هنا، ما ترميش، عندنا ماسك اهو، ما ترميش استك الماسك، خد الاستك. كل ما تلبسي ماسك ارمي الماسك وخد الاستك. تمام. ادي الاستك بتاعنا اهو. الاستك ده هينفعك في كذا حاجه، تعملي بيه لو عندك ستاره بلكونه مركباها او ستاره بتتحرك كتير، تقدري تثبتيها بالاستك دوت، تحطيها جوه العين نفسها وتربطيها في الماسوره كده، اتثبتت معاكي، مش هتتعمل خالص، مش هتفكي منك خالص. عندنا هنا اهو ادي الاستك بتاع الماسك، دينا في الفويل هنا اللي بيتفك وعملناه. بص متين ازاي اهو، مقفول. هنا برضو عاملاه في ورق الزبده، الاسترتش مش مهم. عندنا هنا برضو عايزه تكملي تحطي فيها تحطي فيها اللي هو الاكياس اللي انت طبقتيها، بتحطيها فيها. حطي الاكياس، مفرش العجين بتاعك، استخداماتك كلها اهو اللي بتستخدميها، سباتيولا، كل اللي انت عايزاه. انا اديتك فكره، واعملي اللي انت عايزاها اهو. يا رب الافكار تعجبكم، ادعموني بلايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلكم كل جديد.